أتمنى من الشعب الكويتي أن يكون إيجابي لوقف هذا الفساد. اليوم البلد تعيش في فراغ سياسي كبير. أنا أدعو الشباب وأدعو الشعب الكويتي، القضية ما هي مختصة في الأغلبية. اليوم بلد قاعد ينهار. أنتوا شفتوا عطلوا المجلس فترة بسيطة، كم مليار توزع برا. يا أخوان، كلما غيب المجلس جاءت مصيبة في الكويت.